شوفوا هذا شنو اسمه، يعود يقصد كربلاء المقدسة. ورب الكعبة انا ربيك وانا علمك. مسمي اسمه زربلاء، عود يقصد محافظة المقدسة كربلاء. دزيت له طلب حتى يوافق واجيبه روم واهينه قدامكم. دزيت له طلب ومن هسه اعلنها امام الجميع، اي واحد القاه بالسيرفر حاط مثل هذا العلم راح اكمشه واهينه وادقه سكين او بوكسات. اخوتي العراقيين، فزعتكم على هذا المقطع باللايك والاشتراك حتى ما ينحظر، لان هذول جماعة العلم الاخضر بس يسبون بمحافظة المقدسة كربلاء، ورب الكعبة انا ربيهم. فاي واحد حاط هذا العلم راح ادقه سكين او بوكسات. والسوريين الاصلاء تحياتي لهم، ما يحطون هذا العلم، ورب الكعبة انا اعلمهم. وهنا جوايا صوت بش، تعال تعال يا محمد، ابلع سبع الثاني ابلع. هذول جماعة العلم الاخضر، تعالوا رب الكعبة الا دكم سكين. يلا يلا مناوب، يلا من عمكم ريمو، يلا من ابن كربلاء المقدسة. يسبون محافظتي وانا موجود، وربي الا ربيكم. تعالوا انتو هذول العيون اللي راح يحط لايك ويشترك. ولك ابلع، ولك الاخير وين صافن؟ وين وين؟ ورب الكعبة اندمكم. هذا الاخير، تعال الاخير، تعال قدامي، يلا ابلع. حبايب، فزعتكم باللايك والاشتراك. اخوتي العراقيين، اثبتوا وجودكم.